السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في فيديو جديد. هاد لا فيديو هادي غادي نشوف فيها واحد لابليكاسيون لينيير وغادي نحسبو هاد اف دو ان. بيان سور تيكون بعض المرات فيهم شي اخطاء دونك غادي نحاولو نسيو لا ميثود اللي باش غادي نحسبوهم. هنايا قال لي سوا f est une application linéaire définie comme suivant. عندي f de p égale pi ديال x plus 2 moins pi ديال x plus 1. Très bien. هنايا عطاني automatiquement la question calculer f de 1, f de x carré et f de x3. بالنسبة هنايا لا ميثود اللي غادي نعتمدوها هي comme suivant. غادي نكتب لا ميثود. فوالا هنايا دونك اول حاجه كنديروها هي كنبوزيو هادي اون بوز عندنا بي دو اكس ايتيغال 1. دونك باش نحسبوا هاد اف دو 1 انا بيان سور لابليكاسيون كتخدم ليا يعني كوم سويفون. كتشد واحد البولينوم باش تحسب ليها اف دو بي ديالها يعني ليماج ديال ديك البولينوم. كتشد هاد لابليكاسيون كتقول لك ان ديك البولينوم كنحسبوا فيها بيان سور هذيك البولينوم اون جينيرال كتكتب اون فون ديال بي دو اكس بحال هادي بي دو اكس ايكال كيلكو شوز. انا عندي هاد لو بولينوم في هاد لو كا هذا ديال واحد اف دو 1 بيان سور لو بولينوم هي اف دو بي. دونك انا بغيت نحسب اف دو 1 هاد واحد هذا غادي نعتبرو كوم بولينوم. دونك هاد بي دو اكس في هاد لو كا ايكال 1 صافي تري بيان. من بعد شنو غادي يخصني بيان سور انا بغيت بي ديال اكس بلس 2. هادي ماشي بي مضروبه في اكس بلس 2، هادي كتعني بي ديال اكس بلس 2. دونك ما خاصش يكون هذا الخلط هذا حيت كاين اللي كيحسب هاد بي دو اف دو بي تيقول لك ان اف دو واحد كيشد واحد هنايا دونك كيعوضها في البلاصه ديال هاد بي. دونك كتولي عنده واحد مضروبه في اكس بلس 2 ناقص واحد مضروبه في اكس بلس 1، فبالتالي كيدير هذاك النشر وكيخرج ليه لا فالور غلط. دونك هنايا اتونسيون لا ميم شوز بالنسبه لهاد الاخرين كيشد في البلاصه ديال بي كيعوضوا بهاد اكس هذا بويسكو هو كتشبه ليه لهادي عنده اف دو بي دونك عنده اف دو ان. دونك ان في هاد لوكا كتلعب الدور ديال بي وكيجي كيعوضها في البلاصه ديال بي و بي ابخي كيكون بروبليم. هنايا هادي ماشي بي مضروبه في اكس بلس 2، هادي بي ديال اكس بلس 2. دونك هذا هو اللي كنحسبوا ليه ليماج بهاد بي هادي صافي تري بيان. هنايا عندي اف دو 1 اف دو اكس هادو. دونك لا ميثود هي اللي غادي نعتمدوها هي اون بوز بي دو اكس ايكال 1. دونك وضعنا ان هاد لو بولينوم بي دو اكس ايكال 1 في هاد لو كا هذا. فوالا من بعد شنو غادي يخصني باش نحسب هذا وهذا؟ خاصني نحسب في هاد بي دو اكس ايكال 1 خاصني نحسب فيها بي ديال اكس بلس 2. انا عندي البولينوم هي هادي بي دو اكس ايكال 1. شحال غادي تساوي بي دو اكس بلس 2؟ اشنو كتعني ليا هاد لو بولينوم؟ كتعني ليا اي عدد دخلته هنايا بي دو اكس دائما ليماج ديالو كتكون كونستانت يعني دائما كتساوي واحد. اوتوماتيكمون الا جيت عوضت بي ديال اكس بلس 2 يعني شديت في هاد البلاصه ديال هاد اكس هذا عوضته باكس بلس 2 شحال غادي تعطيني ليماج؟ دائما واحد، حيت دائما هاد لو بولينوم كتعطيني ليماج كونستانت. دونك بي ديال اكس بلس 2 غتعطيني اش؟ غتعطيني واحد. ولا ميم شوز غادي نجي نحسب فيها ليماج ديال اكس بلس 1. غادي نجي نعوض هاد اكس هادي باكس بلس 1. دونك غتولي عندي بي ديال اكس بلس 1 شحال غادي تساوي؟ غتساوي دائما واحد صافي. دونك تري بيان هاد لا ميثود هادي اللي غادي نعتمدو. شوفوا معايا دابا. دونك وضعت هادي بي دو اكس قلت لكم هذا هكا كديروا ليهم يعني بيان سور هاد لا ميثود هادي هي اللي غديروا بالنسبه للاخرين صافي. دونك درت هنايا دونك بي ديال اكس بلس 2. شنو كندير؟ كتشد هادي اكس نعوضها اكس بلس 2. دونك بي ديال اكس بلس 2 بيان سور شحال غادي تساوي ليا؟ بحال الا خدامين فاش بحال الا خدامين بالنسبه لهذا بحال الا خدامين في واحد لا فونكسيون اف دو اكس اللي هو ايكال واحد. دونك شحال غادي تساوي اف ديال اكس بلس 2؟ دونك غتساوي دائما واحد. لا ميم شوز بالنسبه لاي تعبير اف ديال هذيك اي تعبير كتساوي دائما واحد حيت عندنا هنايا لو بولينوم اللي هي كونستانت. فوالا دونك هاد لو بولينوم اللي هو كونستانت دائما اي ايماج ديال اي حاجه كتعطيني واحد. هذاك الشيء علاش دونك بي ديال اكس بلس 2 ايكال 1 اي بي ديال اكس بلس 1 شحال غادي تساوي ليا؟ حتى هي واحد. دونك علاش انا بيان سور حسبت هاد اكس بلس 2 و اكس بلس 1 حيت هما اللي عندي هنايا. دونك اكس بلس 2 و اكس بلس 1. دونك بي ديال اكس بلس 2 بي ديال اكس بلس 1 كتساوي هذه واحد وهذه واحد. دونك هنايا شحال غادي تساوي ليا؟ اف ديال بي كتساوي ليا بيان سور اف دو بي هي في هاد لوكا بي ايكال 1. دونك اف دو بي ايكال اف دو 1 شحال غادي تساوي ليا؟ كنجي كنعوض بلي فالور ديال هادي حيت شحال كتساوي ليا هادي اف دو بي؟ كتساوي بي ديال اكس بلس 2 موان بي ديال اكس بلس 1. بي ديال اكس بلس 2 حسبتها هنايا كتساوي واحد ناقص بي ديال اكس بلس 1 اللي هي واحد. ها هي حسبتهم بهادي. دونك واحد ناقص واحد كتعطيني صفر. دونك الصوره ديال هذاك العدد واحد كتعطيني صفر. لا ميم شوز بالنسبه لهذا غادي ندير لا ميم ميثود.
الوغ شوفوا معايا دابا بالنسبه ل اف دو اكس. دابا حسبنا اف دو واحد لقيناه كيساوي صفر، بقى لينا اف دو اكس. اف دو اكس شحال غادي اشنو الميثود غنديرو؟ دائما اون بوز بي دو اكس. في هاد لوكا كنت وضعت بي دو اكس ايكالا ان، دونك في هاد لوكا غادي نوضع بي دو اكس ايكالا اكس. ها هي دونك دابا راه لا ميثود راها واضحه. دونك بي دو اكس ايكالا اكس. دونك هنايا غادي نحسب، غادي نجي في هاد لوكا هذا، دونك غادي نحسب الصوره ديال اكس بلس 2 بهاد لو بولينوم. انا كنوضع دابا واحد البولينوم كتقول لي بي ديال الصوره ديال واحد اكس بهاد لو بولينوم بي كتساوي اكس. الوغ شحال غادي تساوي لي الصوره ديال اكس بلس 2؟ الا عوضت هاد اكس باكس بلس 2 حتى هذا غادي نعوضو بيان سور. دونك ليماج ديال اكس بلس 2 هي اكس بلس 2. بحال الا قلتي عندك واحد لا فونكسيون اف دو اكس ايكالا اكس، شحال كتساوي الصوره ديال اف دو شحال كتساوي الصوره ديال اكس هي اكس بحال هكا. دونك بي ديال اكس بلس 2 غادي نجي نعوضها هنايا هي اكس بلس 2، وشحال الصوره ديال اكس بلس 1 هي اكس بلس 1. صافي فوالا تري بيان. الوغ هادشي اللي كنديرو، كنجيو من بعد كنعوضو اف دو بي هي بيان سور هي بي ديال اكس بلس 2 ديجا حسبتها هي اش هي اكس بلس 2. دونك كنعوض اكس بلس 2 ناقص بي ديال اكس بلس 1 اللي هي هادي. دونك ناقص واحد، كندخل ناقص على هادي كلها، دونك كتعطي ناقص اكس ناقص واحد اللي هي هادي اكس مع هادي اكس كتمشي كتبقى لي جوج ناقص واحد كتعطيني واحد. لا ميم شوز بالنسبه للاخرين. الوغ بالنسبه دابا لهادي وصلنا لهادي الثالثه ديال اف ديال اكس كاري. شحال غادي اشنو غادي نديرو في هاد لوكا؟ دائما كنوضعو البولينوم بي دو اكس ايكالا ان. دونك في هاد لوكا غادي نوضعو بي دو اكس ايكالا اكس كاري. ها هي دونك اون بوز بي دو اكس ايكالا اكس كاري. عندي في هاد لوكا هذا بيان سور اي يعني الصوره ديال هاد البولينوم شنو كتقول لك؟ اي عدد عطيتيه لهاد البولينوم شنو كدير ليها؟ كتشدو يعني وكترفعو او كاري. هادشي اللي كدير هاد البولينوم هادي بحال شي فونكسيون اف دو اكس ايكالا اكس كاري. دونك في هاد الا بغينا نحسبو اف ديال اكس بلس 2 شنو غادي نديرو؟ غادي نمشيو الا درنا اف دو اكس بلس 2 هنايا حتى هنايا غادي نديرو اف دو اكس باردون. الا درنا هنايا اكس بلس 2 غادي نديرو حتى هنايا اكس بلس 2. دونك بي ديال اكس بلس 2 هي اكس بلس 2 لو تو او كاري. هادشي اللي كنديرو. دونك كنجيو هاد اكس بلس 2 اللي عندنا هنايا كنديروها في البلاصه ديال هادي بيان سور كيبقى الكاري ها هو. صافي تري بيان. و بي ديال اكس بلس ان لا ميم شوز اكس بلس ان او كاري. دونك كنجي من بعد كنعوض اف دو بي ديال اكس هي اف دو اكس كاري. غير هادي اللي عوضت هادي فوالا كنعوض هي اكس بلس 2 او كاري ناقص هادي بيان سور هادي متطابقه هامه، هادي حتى هي متطابقه هامه. كديروا النشر ديالها ابخي كديروا هاد الفرق هادي صافي كتعطيكم في الاخر 2 اكس بلس 3. ندوزو للحاله الاخيره. الوغ بالنسبه للحاله الاخيره اللي غادي نوضعو فيها بي دو اكس بيان سور ايكال اكس 3. فوالا دونك راه لا ميثود دابا راه واضحه تري بيان. الوغ كنوضعو هادي اون بي دو اكس ايكال اكس 3 اوتوماتيكمون الا بغينا نحسبو ليماج ديال اكس. عندي اي عدد بغيت نحسب ليه الصوره ديالو كنعوضو هنايا كنعوضو حتى هنايا. دونك بي ديال اكس بلس 2 عوضتو هنايا حتى هنايا دونك هي اكس بلس 2 لا بويسونس 3. وعندي بي ديال اكس بلس 1 هي اكس بلس 1 لا بويسونس 3. تري بيان. من بعد كنجي كنعوض هادي حسبتها بي دو اكس بلس 2 هادي اللي كنقلب عليها دائما. اول حاجه كنبدا بها هي من بعد ما كنوضع كنحسب هادي وهادي. الوغ هادي في هاد لوكا هذا هي بيان سور هادي حسبتها هي اكس بلس 2 لو تو على بويسونس 3 وهادي اكس بلس 1 لو تو على بويسونس 3. من بعد كنجي كنطبق هاد لا غولاسيون هادي. عندي هاد المتطابقه الهامه ا بلس بي لو تو على بويسونس 3 هي ا على بويسونس 3 بلس 3 ا كاري بي بلس 3 ا بي كاري بلس بي على بويسونس 3. فوالا دونك راها واضحه. دونك هذه هي اللي انا ابليكي هي اللي غادي نابليكي هنايا وحتى غادي نابليكيها حتى هنايا. من بعد صافي داكشي الاخر كيبقى غير التبسيط كتخرج لكم الريزولطا سويفون. الوغ صافي راه واضحه. دونك هادي كديروا ليها المسابقه الهامه ا كيلعب الدور ديال اكس في هاد لوكا هذا، بي كيلعب الدور ديال جوج دونك لو تو على بويسونس 3 هي. دونك هاديك تساوي في هاد لوكا هذا غتساوي اكس على بويسونس 3 زائد 3 فوا اكس او كاري. فوالا بيان سور كنهضر على هاد لوكا 3 اكس او كاري فوا 2 بلس 3 اكس 2 او كاري بلس 2 على بويسونس 3 اللي هي 8. كتحسبوا كديروا لا ميم شوز بالنسبه لهادي اكس على بويسونس 3 زائد 3 فوا اكس او كاري فوا 1 بلس 3 اكس 1 او كاري بلس 1 على بويسونس 3. دونك صافي هنايا كتحسبوا كتعطيكم كديروا الفرق صافي كتعطيكم هاد الريزولطا اللي هي 3 اكس او كاري بلس 9 اكس بلس 7. لا فيديو بروشين ان شاء الله.